الإمام أمير المؤمنين عليه السلام على لسان رسول الله يعطيكم الدواء الناجع، يعطيكم العلاج. شنو العلاج؟ يقول ليلة 14 رمضان هالليلة 6 ركعات صلوا، كل ركعة مقدمة أقول لكم 10 دقائق تأخذ وقت، 6 ركعات 60 دقيقة، ساعة كاملة تأخذ وقت. اي نعم، اللي يريد شيء يعوف شيء. زين شو تسوي؟ كل ركعة بعد الحمد اقرأ سورة الزلزلة، إذا زلزلت الأرض زلزالها 30 مرة، اخذ بيدك سبحة خلي علامة 30 مرة اقراها، 10 دقائق تأخذ وقت، كل 3 مرات سورة الزلزلة تأخذ دقيقة وقت. زين، وعد من أمير المؤمنين، وعد من رسول الله اللي الله يقول أطيعوا هذا النبي حتى أرحمكم. شنو؟ قال من صلى هذه الصلاة هون الله عليه سكرات الموت. ها؟ هاي القساوة تصير لين وياك، هاي الطريق مثل الذي مشى في درب الله ورسول الله. الدنيا، صعوبات الدنيا تصير سهلة عليه، ممكن يفقد عزيز، ولكن فقدان العزيز يصبره، ينطي أمل. أولئك عليهم صلوات من ربهم ومغفرة ورحمة. هذا اللي يصبر يهون عليك سكرات الموت صلاة هذه الليلة. نعم، وعد، ولو مرة تصليها، إذا إن شاء الله عمرك طويل كل سنة وكل عام تصليها ليلة 14، الليلة صلوها لا تفوتكم، والفرصة أن تمر. صلاة البارحة بالليل اللي صلاها انتهى الوقت، واللي ما صلاها انتهى الوقت، ولكن هنيال اللي صلاها. صلاة الليلة نفس الشيء أقول. بعد وعد من رسول الله ويهون عليه سؤال منكر ونكير. سهلة تصير القضية.